الو. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا اهلا اهلا. اهلا اهلا سي الطوبه. اش كتعاود؟ والله الا حنايا مع الدنيا، انت اش كتعاود؟ والله الا الحمد لله. اجي نسولك. مرحبا. ما كايناش شي طريقه جديدة دابا باش كيطيحوا بها التيتيس في هذا 2024؟ قول لي باغي طيح تيتيز. اه. قول لي عيد الحب. عيد الحب. دوز دوز دوز، تعلم دوز. مرحبا. واش الاخوان، كيف الحال والاحوال؟ بمناسبة عيد الحب جينا لكم ب concept جديد اللي غيكون معنا فيه الطبه اللي غنولوا نديروا ال réaction بجوجنا ان شاء الله منا القدام. اي حاجة بغيتونا نرياكتيو عليها راكم عارفين، بدلوا هاد الديسكور فهمتيني، شعارونا غنطلعينا. ايوا بمناسبة عيد الحب اليوم الطوبه بغى يطيح التيتيز، يعني كنظن انا وبنت لي شي دريه واقيلا كطوبه، بنت لك شي وحده. شوف شوف شي وحده مزيانه تيتيزه. ايوا حنا بما اننا فهمتي كيقول لك الصاحب قبل الصحبة، ياك كيخصنا نوقفوا مع الصديق ديالنا في جميع الحالات. اما الصديق ديالي الطب عجبته وحده، خصني نعاونو كيفاش يطيحها. هذاك الشيء علاش جبت لي واحد الفيديو غادي يعلمو ما يطيحهاش. لما طيحتهاش ذنوبي عليك. هو واحد ال concept جديد ديال les jeunes d'aujourd'hui. المهم انا عندي واحد الطريقة اللي تنجح تقريبا ب 80% يقدر يجربها اي واحد. عادي، لا كنت شايفها وعجباتني راه عادي. ما لاحظتيش واحد اللعيبة؟ ما لاحظتيش واحد اللعيبة؟ كلشي ولا كيدير هذا الشعر هذا فاش كان. وراه داكشي علاش قلت لك كلهم كيتشابهوا، كلهم هاد الثلاثة بعدا اللي حدا اليمين كلهم نفس الشعير، كلهم جايبين الشعر لقدام. شوف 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 هذاك خونا اللي داير الرزه. الصحراوه تا هما ولاو باغيين يريزيو. شو خوتنا كيواقف عليهم، تفرجوا لي على خوتنا بعدا. خوتنا شارفه عليهم مع الريا صاحبي، مع الريا عليهم وكذا. واش كتموتيفيهم على الريز داكشي اللي غيقولوا؟ عادي، لا كنت شايفها وعجباتني راه عادي. راه الرسول صلى الله عليه وسلم راه وصى على هذا الشيء. عجباتك شي بنت قصدها راه الموت كتقصد. اكبر الله اكبر الله. دابا الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك الا بانت لك شي بنت سير قصدها. سير قصدها. فاش تقصدها؟ خصك تقصدها. تابع السنة. ها في الحلال. في الحلال ماشي في ها. شكون هاد السيدة هادشي بحال déjà شايفها؟ السلام عليكم، معكم مريم حسين. مريم الحسين يلا سولت عليها، شو بحال سمعتني السيدة فهمتي، جاوباتني ما كاينش زعما التعطل. واش انا غير جيتو واستشرت معاك في هادشي. انت واش باغي تتعلم ولا اش باغي؟ باغي نتعلم انا بعدا، راه حاط حدايا ورقة والستيلو ديالي. وريهم. صح ويلي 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 السيد كيقيد. لا لا صافي صافي، احترمتك انا في هاد اللحظة، سمعتيني احترمتك. احسن rizz. عرفتي اش كتعني rizz؟ rizz وط زعما تطياح. اش كيعنوا بها بحال زعما هي داخله في التطياح، نويطه فهمتي، W rizz كذا اللعيبة داكشي لاصق داكشي ديال الحمريطه. داكشي ديال الحمريطه. قبل من le first date bien sûr، شنو هو احسن rizz اللي كديروه باش طيحوا البنت اللي كتعجبكم؟ خص يدوز بعدا واحد ال easy contact بيناتنا. كنمشي عندها تنقول لها بحال فايت لينا دوينا في انستغرام. ونزل قيد، اش كتسنى؟ نزل قيد وتنزل على الورقة قيد. واش كتسنى نقول لك قيد؟ وقيد قيد اسيدي. نزل عليها كنقول ليها لا دوينا في الانستغرام. لا بحال فايت لينا دوينا وصح بحال فايت بقلم احمر كبيرة. سمح لي حنا دابا حنا نجا ضيع ليا وقتي الطوب اخي، الطوب ضيع ليا وقتي في لا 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 لا، انا واحد الانسان كيحفظ بدماغه. كاين معلم، انا حبيتك زعما كبرتي في عيني. فهمتي، كتدخل هي كتدخل انستغرام تتشيكيني. هادي كنحس بها بحال هي جاية تغريهم. الصراحة راه تغري. خصنا واقيلا فتنا ال limite واقيلا. بالعكس عبار صاحبي عبار. لا لا الله اكبر. critiquer شوف خاصك شوية critique. الشيء راه حسيت به يعني غنرجعوا شوية للور وعندك ندخلوا سوق راسنا. عادي، لا كنت شايفها وعجباتني راه عادي. راه الرسول صلى الله عليه وسلم راه وصى على هذا الشيء. عجباتك شي بنت قصدها راه الموت تقصدها. هذه وياك تقيد هذه، ما تقيدهاش ما تقيدهاش. ولكن راه مول الصفر هو اللي قال الرسول، دابا الاخر هو اللي لا راه ليموني شمن صفر، ما كاين حتى صفر هنا. واه مول الليموني هو اللي قالها. وراه مول الليموني هو اللي عاود قالها دابا، هو اللي كان كيدوي دابا. لا راه مول الكحره سالا ويدوي مول الليمون راه داز. واش تتبع معانا ولا لا؟ هديك الله راه خونا اللي كان كيدوي. هديك الله اخي الطوب راه ما كتراجعش دروسك. شوف شكون اللي دوا دابا. عادي، لا كنت شايفها وعجباتني راه عادي. راه الرسول صلى الله عليه وسلم. عقاب غتكتب انا غبي ولن اطيح الدريه 10 مرات، كتبها. لا راه وصى على هذا الشيء. عجباتك شي بنت قصدها راه الموت تقصدها. شو هو ضحك عليه مول الرزه، ضحك عليه. ولكن عجبتني الشخصية ديالو، فهمتي؟ كيشوف في الارض، محترم راسو، ما بغاش يشوف زعما ديك السيد. محتشم. شوف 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 دابا، ها انت شوف بربعه، هذاك مول الكحل راه حيت ضحك ونزل راسو باش يكمل الضحكه. 30، شوف ثلاثة كاملين كيشوفوا فيها، والسيد فهمتي محترم راسو، ما شافش ليها في المفاخيط ديالها زعما. يعني انا كان احترمت هاد السيد على حيتاش احترم ديك السيده، وحتى هي ما احترمش راسها. تحية للصحراوه. دابا بحال كنكون حاط شي story وموراها كتقول لي طاقي، هي كتجي عندك تقول لي طاقيني، فهمت؟ قيد نزلت راه تقيدي ضروري، هادي ما عندي شخصيا. تلوح story، لوح story وتجي عندك البنت تقول لك طاقيني، سوا صاحبتك سوا غير صديقه، سوا يلاه بناوي تعرف عليها، ولا سوا ما كتعرفيش. قلب قلب واش تقلب، ما تحاولش. ما نحاولش. اللي بغيت نطرحوا لكم، first date شكون اللي خاصو يخلص؟ هي اللي خاصها تخلص. قوتيها. راه هي اللي خاصها تخلص. لا. انا راه عارض عليها. انت عارض عليها باش تخلص هي. باش تخلص. انت دابا انت راسب. انستغرام وكنشوف راسب. كنشوف انستغرام، كنشوف انستغرام البنات كيديروا ال carte guichet بين صباعهم وكيعطيوها لصاحبهم من تحت، زعما هو خلص، ولكن راه هي اللي غتخلص. ولكن هذاك راه ماشي first date يا هاد الحبس. شنو هو هذاك؟ راه ماشي ال first date هذاك راه دوزو ختنا ولات كتعرفوا، خياتنا محابين، شوف واش مزوجين الله اعلم، علاقتهم كبيرة، علاقتهم شي ملي كتكون علاقة كبيرة ما كيبقاش يهم، حتى الراجل خاصو يخلص باش يبقى راجل، ولكن ما كيبقاش يهم واحد الوقيته الا بغات هي تخلص راه كتكون عادية. عكس الا كانت first date، first date راه ما خصكش تخليها تخلص. ولكن الا جات وحده قالت لك انت اللي تخلص، غتقول لها حبس، عندك تاكل ما عندكش ما تاكلش، عندك غتاكل عندكش ما غتاكلش. و الا جات par exemple عيطات لك قالت لك بغيت نتلاقاك، بغينا نمشيو للمول، بغيتك تشري ليا، واش غادي تكون؟ لا، حيت نقدر نكون مشغول ولا شي حاجة، خصها تكون عالم انا déjà قبل نكونوا déjà دايرين حنا اصلا شي موعد باش نتلاقاو. طوبة ال first انت اصلا ما كايناش نسولك، انت اصلا قلت لي first date هي تخلص، اما الا جات عيطت لك first date قالت لك انت اجي معايا شري ليا، شنو تقول لها؟ نشري ليها. انت ما بغيتش تخلص first date وغتشري ليها؟ شري ليها. كي درتي ليها؟ انا شري ليها. انت غترصب. ما غنرصبش. لا راه غترصب. لا راك ان شاء الله راسب، ان شاء الله الا بغى الله راسب. الا كانت في استطاعتي نشري ليها راه غنشري ليها، ما كانتش في استطاعتي راه غنشرح لها ال situation. شتي والله كيجاوبوا على حسب خوتنا، كيجاوبوا باش ما تقولش لهم out. فشكال زعما first date، يلا شوف يلا تعرفتي مع خوتنا، ما كاينش الشراء اصلا. وراه انا عشيري كنعرفو شحال من عام وكنحشم نقول ليه شي مرة شري ليا، يعني عيط ليه اجي شري ليا عشيري، راه وتخيل معايا راه عشيرك اللي كتعرفو شحال من عام، راه توجك ما تقدرش. تخيل معايا انت بنت، انا هو الدري. تعرفنا سيدي، انت سميتك حنان، انا سميتي الجعبوق. الجعبوق تعرف لحنان، دوا معاها شي يومين دابا، هاد يومين دوينا بزاف الصراحة، وحسينا بحال شي حاجة بدات، ولكن ما كنعرفوش بعضياتنا بزاف، فهمتي؟ حسينا بالله فهمتي ال vibe داز. انت حنان مشيتي للمول، بان لك واحد الصويك زوين عجبك، ما عندكش فلوس، واش غيكون عندك الوجه ديال تعيطي ليا لا تعرفنا يومين تقول لي اجي عندي للمول شري لي هاد ال sac؟ انا حنان. لا اسمع، نعيط لك، غنعيط لك زعبوق. اش تعيط لي حبيبه؟ daddy daddy شري ليا. اللي غنقول ليه out انت. عرفتي علاش؟ حيت جاني الجواب ديالك un peu agressif. كيفاش agressif؟ ما جا في استطاعتي راه خص تكون ال relation فيها جاوب agressif، ما كاينش agressif. شو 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 غني اللي غيعضها صراحة. واش ضروري نتزوق باش ناري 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 شبكات انا نبين لها هي زوينة باش نرضيها؟ حيت ديك القضية ما عنديش. صافي شكرا. ناري اش قال ليها؟ ناري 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 شبكها قمعها، ناري قمعها حامضه وسط البرنامج ديالها وقال لها حامض. والمشكلة في ال edit ما حيدوهاش ليها، خلوها. Après le first date، واحد السؤال بغيت نسولكم après le first date. وشتي داكشي اللي شفت؟ شفت اللي انا شفته؟ انت شوف، ما كتقيد دروسك، ما كتلاحظ، ما كتشوف، ما كتجاوب، اش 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 فين غادي؟ كنشوفها في خونا، كنشوف في خونا. في خونا شنو دار؟ شوف ديت واحد السؤال بغيت نسول. يا داك يا داك كيطلل على الايبو بانيت. عضت القنوفة. ما دارش هكا. احترم راسك اسيدي، احترم راسك وديها في راسك. يا عندك ندخلوا سوق راسنا، عندك عندك لكم après le first date. طلعوا نزل. شو القنانف؟ شو القنانف؟ مثلا ساليتو ديك المقابلة ديالكم، كل واحد مشى في حاله، كل واحد مشى للدار، واش غادي تعاود تعيط عليها؟ واش غتبادر بانها غادي تصيفط لها message؟ ما غتصيفطش لها message؟ شنو غدير؟ نعطيك كلمة انت الاول سي طوبا. خاصك ضروري تصيفط message. شنو غتقول فيه؟ خاصك تطمئن عليها بعدا واش وصلت مزيان. ويلي ويلي ويلي، التلميذ ديالي ولا كي داز ناضي. النهار. التلميذ ديالي ولا ناضي. conversation ديالنا كي جات. لا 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 لا، ما بقاش نعطي. لا. ما بقاش نعطي. ملي تسالي ال first date ما تسولش على داك ال date، ما تسولش عليه نهائيا. غتسول ايمان بعد ملي غتولفها، ما تسولش دابا حيت ما غاديش تقول لك شي حاجة دابا وخص تكون شي حاجة بصح. غتسول حاجة وحده، طمئن عليها واش وصلتي بخير، كيف وصلتي، صافي. الله على حلاوة، صافي. عسل كيقطر من فمك. اخر round. باش ن éliminer واحد اللي غنقول ليه out، واحد غيبقى غيدير احسن rizz. السؤال ديالي هو انه شنو النوع ديال البنات اللي كتبغي تصاحب معاهم، صغر منك ولا كبر منك، وعلاش؟ ايوا انت عارف بلا غادي نعطيك الكلمة السي طوبا انت الاول قبل ما نشوفوا الناس غيقولوا. يا اما في التقاده ديالي ولا كبر مني مثلا بواحد العام. وعلاش؟ علي الجواب. كيكون تقريبا نفس العقلية. حتى في الحياة ديالك داكشي اللي كدوز منه انت مثلا باقي كتقرا، يلاه كتفكر في المستقبل. مرا كبيرة الصراحة، نقدر انا ندخل عليها. ندخل عليها. بوجهه النظر ديالي نصاحب مع بنت كبر مني في الله، حيتاش بنت كبر مني في الله. حيتاش من الصباح وانت كتشوف فيها وتحل قنوفتك وتبوس جيب القنوفة. نشم، جيبها، جيبها، هاك، جيبها، شم، جيبها. شم، شم. نشم. عقلها كبير وكتكون شبعانه حتى من شي حوايج، وكتكون déjà دايزه من بزاف ديال المراحل. donc انا عقليتي اصلا كبيرة، تنحاول ديما نشوف الحاجة الكبيرة. والله حتى هاد خونا كيحاول يطيح هاد خيتي. كتظن بانه مثلا الا لقيتي معاها un ami، قالت لك انا راه j'ai un ami intime، l'ami intime بحكم انه يكون ولد، مثلا عندها ولد un ami intime proche ليها اكثر من اللي مثلا شي حوايج شتيهم ما تقبلتيهمش. best friend. شوف نجاوب ولا تجاوب؟ نجاوب. سير جاوب. نسهلوها. لا. اوهوي. لا. شوف يقول شي واحد في هادو ماشي راجل. انا ami زعما قريب ليها بزاف، غادي نحاول زعما شنو هي ال relation اللي كتكون بيناتهم، فهمتي؟ كيفاش كتعامل معاها، واش كيدير لها شي حاجة ماشي هي هذيك، فهمتي؟ الرزه طاح من عيني. جاوب ولا، ولكن لا! شوف، عطينا مبرر. ما عطينا كاينش. علاش. شوف لا، كنآمن بواحد الحاجة. إيه، عرفنا لا، شوف، لا، كنآمن بواحد عطينا الحاجة عطينا كاينة. ولكن أنا نقول لك. عطينا السبب. انا كنآمن بواحد ال plan، انا دري وكنعرف الدراري، وحتى انا نقدر نقول لك ماشي من داك النوع، ولكن كنعرف الدراري. كاينة. العلاقة بين الدري وبنت ما عمرها ما كتكون friend صافي، كتكون friend في واحد الاحيان، ولكن داك الدري بالضبط راه ما تعرفش يمشي يكون الشيطاني. عنده نوايا أخرى. نوايا ما تعرفش يمشي. انا كندوي على الدراري، ما كندويش على البنت كاع دابا في هاد اللحظة، حيت انا دري وكنعرف الدراري. دائما انه خاص يكون حدا شي واحد اللي هو يقدر مثلا يعطيها واحد النصائح. علاش انا ما نكونش مقنعك، انا نكون إيبوبان ديال إيبوبانيت. خونا والله حتى كيدوي مع هادي، قال علاش ما نكونش مقنعك، هو كيدوي معاها. شوف، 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 شوف. L'intimité، واش غنعاود لك l'intimité ديالي؟ لا تعاودي لي علاش، حيت انا لا. لا، اسمع، اسمع، ولا كيدخل معاها في l'intimité ديالها. دابا اللي بقى فيا هو مول الرزه. واقف هنا وهما راه اصلا كيدواو كيتحاسبوا على مستقبلهم، هو راه خسر صافي out، هو علاش غادي نكمل معاك حياتك؟ ها انت، ها انت الإيبوبان. يا ليتني كنت ترابا. كنت ترابا. شو مسكين، شو مسكين. ومثلا، في نظرك نتايا مشيتي مع هاد السيدة هادي وبان لك واحد، بانت كاع يضحك عليه. صح، قال لي ديتها سير out. ولكن في الاخير شنو اللي غادي نختار؟ واحد غنقول ليه out éliminé. انت عطونا ديالنا ما بقاش ديالكم، العريس ولا ديالنا ما بقاش ديالكم، فلوس ولا ديالنا ما بقاش، صافي داتو. دقوا المزاهر يلا يا قلبي تعالوا. Out éliminé. شوف شابو البورزة، كنحترم هذا السيد، جاوب تقريبا شي 80% ديال الاجوبة رجوليه الصراحة. احسن rizzer، عجبني التفكير ديالك. دي التسليمة ديال الكاميرا، خاصنا نشوفوا التسليمة ما وراء الكاميرا. هذا السيد راه غادي يشم الليمون. ايوا المهم حتى لهنا. كنظنوا ان حلقتنا سالات، هادشي كان متوقع. استفدتوا معنا. ونتمنى تكونوا استفدتوا كما قال سي الطوبه. نعطوا الكلمة للطوبه قبل ما نمشيو. سير سي الطوبه. شكرا على ال séance، كانت حصة مزيانه، خدينا معلومات. ولاش قيدتي بعدا؟ هي تقيت انايا سميتو ديال داك السيدي، انا نخلص. زيد. بغات تشري ليها شي حاجة شري ليها، اجا بغى يعنقها شي واحد يعنقها، هاني يكون عندها ami، ونصيفط ليها التصاور من ورا ال date باش t'intéressa. غبي غبي وطول عمرك غبي، حتبقى غبي غبي. اخوان تهلاو لينا في راسكم، الا بغيتو شي فيديو اخر بحال هكا انا معايا الطوبه كتبوا لينا في commentaire، ما تنساوش like، subscribe اللي ما مسبسكرايبيش، وعطيونا مرة مرة شي فيديوهات نرياكتيو عليهم. ضروري فيديوهات نرياكتيو عليهم، وتهلاو لينا في راسكم.